Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في مطبخي مطبخ أم سيرين، اليوم جيتكم بوصفة جد تقليدية وهو بركوكس الخاص بالنافسة، وخاصة هنا بغرب الجزائر في مدينة وهران يستعملوا هذه الأكلة بزاف في النفاس تاع المرأة. نبدأ بالمقادير. عندنا سنينة تاع الثوم، البركوكس تحب بزاف سنينة تاع، تحب بزاف الثوم. عندك 6 7 سنينات، عندك حبة بطاطا صغيرة، عندك بصلة كبيرة مبروشة، 3 زرودية، 2 حبيبات طوماطيش كبار هكذا نقيتهم، وإلا ما عندكش 2 كبار ديري 3 moyens. عندنا اللحم تاع le poulet، تقدري ديري اللحم تاع الدجاج مع اللحم تاع الغنمي. Bon انا عائلتي ما تحبش تاكل اللحم تاع الغنمي، c'est pour ça درت لكم le poulet. ومن بعد نوري لكم la viande hachée تاني كي غادي نديروها. ديري le poulet تاعك، ديري ربطه قزبر كاملة، عندنا الزيت، للتوابل عندك زعفران، فلفله حمراء، فلفل الكحل ولا الحروق، عندك راس الحانوت خاص بالبركوكس، خاص بالبركوكس، 2 عيدان قرفه، عندنا كيري خاص بالبركوكس تاع البركوكس، tomate concentrée 2 cuillères حتى 3 cuillères، وعندنا هذه اني مخلطه فيها اختي المشاهدة الفول يابس شمختو، والحميصه يابسة، حميصه شمختها مشمخه منفخه، نفختهم ليلة من قبل ولا عندك في ال congélateur تاعك جبديها. ديري عبر كاس حمص ونص كاس تاع فول، يعني مخلطتهم في رحبه. نبداو بسم الله. نجيبو المرميطه تاعنا اختي المشاهدة، ها هي، نديرو لها الزيت هكذا، ديري الزيت ما شاء الله هكذا، تحب تجي ملدمه شابه هكذا. ونديرو الطرف تاع اللحم تاعنا، غادي دوزنيها كلشي في لحظة à la fois هكذا هكذا. ها رانا درنا البصله نتاعنا لداخل، نزيدو حبه بطاطا قسميها en 4، زيدي ديك الزروديه ثانيك هكذا parce que غادي تطحنيها من بعدها هكذا. نزيدو الحبيبات تاع الطوماطيش تاعنا، دوزني كلشي بارد في بارد، وشعلي عليه الفرن نتاعك وعطريها. تحب نزيدو الثوم تاعنا، قلت لك البركوكس يحب الثوم هكذا، كل حبه قسميها en deux، قيسيها داخل المرميطه. نزيدو الفول المشمخ مع الحميصه هكذا، نزيدو الربطه complète تاع قزبر كامل قسمناها هكذا، نديرو 2 عيدان قرفه، ونزيدو كاع ديك الكمية تاع راس الحانوت والكيري تاع الدجاج، كيري خاص بالبركوكس، نزيدو فلفله حمراء هكذا. البركوكس يحب بزاف التوابل، حنا في غرب البلاد في وهران عندنا ما شاء الله حوانيت تاع البركوكس هنايا وبجوده عالية ممتازة. نزيدو الزعفران ونديرو فلفل الكحل هكذا، ويجي البركوكس تاعنا هنايا حار حار وسخون، يحبوا يتناولوا هكاك سخون هكذا. نديرو الطوماطيش تاع la boîte concentrée هكذا، نحطوه فوق الفرن تاعنا، نقليه شوية، من بعد تمرقيه وتبلعي عليه وتخليه يطيب. ونزيدو له الملح بطبيعة الحال هكذا هكذا، ونخلوه يتقلى. دوك نجوزو البركوكس نتاعنا اختي مشاهده ولا حبيبتي. نجيبو القصعه نتاعنا ولا الجفنه. انا لهذه الكمية تاع المرقه تقدني الطل تاع بركوكس ناكل ونوكل معايا. ودوك نشمخوه، نجوزو نشمخوه بالماء بارد قبل تغسليه مليح. كيما وتشمخي الطعام تاعك هكذا هكذا، غسليه مليح بالماء بارد، تخوي من الماء بارد وديري له نفخيه في ماء سخون لمدة 10 دقائق. انا غسلناه زوج خطرات اختي المشاهدة ولا حبيبتي بالماء بارد. دوك واش نجوزو نديرو؟ نفخوه في الماء سخون، الماء سخون يغلي، نفخيه، تخليه في الماء سخون لمدة 10 دقائق وبعد نبدو نفورو فيه هكا هكذا هكذا هكا، وحطيه بجيه لمدة 10 دقائق. عاد تقلى معنا الخضر تاع البركوكس، نجوزو نمرقوها بالماء حامي مسخون، تمرقيه وتبلعي عليه la cocotte تاعك وتخليه يطيب. لا ماشي مشروط ديريه في la cocotte، تقدري ديريه في القدرة نتاعك وتفوري فوقها بالكسكاس نتاعك. البركوكس يفور فوق المرقه بالكسكاس تاعها. دوك نجوزو للتعميره نتاعنا اختي المشاهده. تعميره تاع السميد، عندنا كاس سميد متوسط، متوسط ماشي رقيق ماشي خشين، متوسط اختي المشاهده. عندنا التوابل اللي درناهم في المرقه نديروهم في السميد مع السميد هذا. ها هو نديرو كاس تاع السميد تاعنا هكذا، ونديرو الفلفله حمراء شوية ماشي بزاف، نفس التوابل اللي درناهم نعاودو نديروهم، شوية زعفران، رشه فقط، نزيدو فلفل الكحل ولا الحرور رشه باش نعطروه التعميره تاعنا، ونزيدو اختي المشاهدة كيس ماجيكو ذوق. قلت لك الخروف، بصح قلت لك انا وليداتي ما ياكلوش اللحم تاع الخروف ولا حاجة فيها بنة الخروف، ندير الدجاج، وتقدري ديري جمبو مكعبات هكذا، نديرو sachet هكذا، ونزيدو نديرو الكيري خاص بالحريره اللي قلت لك عليها اللي درتو في المرق، كيري خاص بالبركوكس عفوا هكذا، وراس الحانوت تاع البركوكس هكذا، نخلطوهم مليح مع بعض. واش رايحين نزيدو له دروك اختي المشاهده؟ نزيدو شوية تاع الكفتة ولا la viande hachée، نزيدو la viande hachée نتاعنا هكذا، فتيها هيا. دوك نجوزو نحطو هذا على جيه، ونجوزو نجيبو le robot تاعنا هذا، هذه الاله اختي المشاهدة ولا حبيبتي، فيها شوية قزبر وفيها 5 سنينات تاع الثوم، نراكوهم في رحبه، نديرو داك القزبر والثوم في الخليط تاعنا، خلطيهم مليح. نستعمل يدي باش نلمهم دروكا بالبيض، نزيد لها عفوا رشه ملح، نجيبو الملح تاعنا نديرو رشه خفيفة parce que المقام دايرين هكذا، ونجوزو نلموها بالبيض، بيض على حسب ما تلم السميد تاعك هكذا. تقدري تستعملي البيض على حسب اللي تتلم لك. انا كيما هادي normalement تدخل فيها 2 حبيبات بيض هكذا، بسيهم مليح بيدك، دخلي التوابل والقزبر في السميد مليح، عاد تلميها بالبيض وتدخليها داخل sachet spaghetti هكذا. نبداو بسم الله. البيضة مغسول بطبيعة الحال، درنا البيضة الاولى، نشوفوا لا تتلمنا ولا لا باش نزيدوها. انا دخلت لي فيها غير حبه بيض كبيرة، حجم كبير. الا عندك البيض صغير ديري فيها 2 حبيبات بيض صغار. دوك واش حنديروا لها هكذا، نجيبو كيس هكذا تاع سباغيتي، كي تشي سباغيتي باش طيبيه في الدار دسي le sachet تاعو. لا ما عندكش كيس سباغيتي ديريه في ال papier cellophane تاعك، حليه وديري حربوش هكذا، شكلي حربوش. هذه التعميره جد ضرورية للبركوكس تاع النافسه ولا بركوكس تاع المناسبات. حنا هنا في وهران نستعملوا البركوكس في العيد، العيد الصغيرة، ونديروها في المناسبة تاع كاين يستعملها في الطهاير، وكاين اللي يدير البركوكس ثاني في المولد النبوي الشريف. الحاصل كل مناسبة. ما كاش بيت وهراني او منزل وهراني ما يديرش البركوكس في دارو، jamais. وتحياتي للناس وهران. هكذا كونا حربوش. واش حنديروا له؟ داخل الكيس تاع سباغيتي. هكذا انا دخلنا في الكيس تاع sachet تاع سباغيتي. هكذا roulé يجي مدور هكذا هكذا. ها هو درنا حربوش، نبلعوه بالخيط alimentaire. هكذا ها هو بلعناه اختي المشاهدة. واش حنديروا له؟ نجوزو نحطوه يفور. انا عندي آلة spécialement، ما نديروش في القدرة والكسكاس وهذوك الصوالح، parce que عندي آلة spécialement، robot spécial يفور هادو الصوالح، يفور الطعام، يفور كلشي. ها هو اختي المشاهدة، ها هي اختي المشاهدة. درت التعميره تاعنا تفور، درنا التعميره تاعنا تفور الداخل. قلت لك بواسطة هذه الاله تفور électrique، تفور دقيقة. surtout كي تكوني مقلقة، surtout المراة الخدامة تكون تخدم برا، المراة اللي تكون تربي، مليح لها بزاف هذه الاله. متوفرة في محلات Palais d'Or في جميع انحاء التراب الوطني. normalement انا شريتها هنايا في وهران عند Palais d'Or en face العقيد لطفي. والى ان شاء الله نتمنى ندير لكم فيديو اخر وهو la maison سيرين، خاص بالتدابير المنزلية والمشتريات اليومية ليا انايا، واللي تحتاجها اي مراة جزائرية. ان شاء الله في فيديو قريب جدا على اليوتيوب وعلى قناتي غادي تشاهدوا هذو les vidéos تاع التدابير المنزلية. ها هو البركوكس تاعنا اختي المشاهدة، ديك المرقه اللي دوزنتها قبيلة معاكم طابت. نحينا اللحم تاع le poulet، فتتناه وحده، القزبر والقرفه عود وخرناها، قسناها ما عندنا ما نديرو بها. حكمنا le bras mixeur تاعنا، ميكسينا هذيك الخضر كامل. après زدت الماء سخون على حسب اللي تخرج لك المرقه خاثره، على حسب هكذا تجيك المرقه شوية ثقيلة هكذا. زيدي الماء سخون، خليه يغلي. Un autre temps واحد اخر، واش درنا اختي المشاهدة؟ زدت la viande hachée اللي كنت قلت لك عليه في بداية الفيديو، زدت له نفس التوابل اللي درتها في المرق، نحيت غير الزعفران وفلفله حمراء، درت القزبر والثوم، فلفل كحل، الكيري تاع البركوكس، راس الحانوت تاع البركوكس، فلفله كحلة، باش نجوزو باش نديروها مع المرق. وهنايا وجدنا توابل واحدة اخرى، عبرت ملعقة صغيرة، نفس التوابل اللي درناها مع بداية الفيديو غير هي. وهنايا في هذا le robot قطعت القزبر parce que البركوكس يحب بزاف القزبر، وزدت لها 4 سنينات تاع الثوم. دوك تجوزو نطحنوهم مليح ونزيدوهم للمرقه، ونزيدو ماجيكو تاع دجاج وحده اخرى داخل المرقه. وعندي هذه جوية ولا فلفله حارة، ما تستغربيش parce que مغلفه بالبلاستيك، خاطر انا ندسها بالبلاستيك فريجيد، نغلف كامل الخضرة نتاعي باش تشد لي مده اطول داخل الثلاجة. نجوزو دوك واش حنديرو، نضيفو الماجيكو تاعنا هذا، نزيدوه مع التوابل هكذا، وندو شوية من المرق، ندو شوية من المرق من هنايا داخل القدرة تاعك، تزيدي قليل من المرق هكذا هكذا، وتحلي هذيك التوابل داخل المرق، حليهم وتعاودي ترديهم في القدرة تاعك هكذا. رانا حليناهم، ترديهم هكذا، ديريهم هكذا، تشلي مليح هذا الغرفيه تاعك parce que اللي يبقى فيها هو الصح، ما نقيسوش. نرمو معاها الجوية نتاعنا والفلفله راهي مغسوله، غسلتها كي شريت ال marché تاعي وغلفتها ودسيتها، تقبيها غير شوية باش تحرر لي المرقه. la viande hachée اللي درتها des boulettes هكذا نزيدوها اختي المشاهدة هكذا. دوك نزيدو القزبر مع الثوم نتاعنا، ها هو اللي طحناه. قلت لك البركوكس تاعنا تحب التوابل وتحب القزبر والثوم. هكذا خليه يتغلى تطيب هذيك الكفتة ونطفوا عليها. دوك نجوزو للبركوكس تاعنا، خليناها في الماء سخون لمدة 10 دقائق، صفيناها من الماء هذاك. واش حنديروا لها اختي المشاهده؟ نحلوها بالزيت ونديروها تفور. ها هي المرقه تاعنا اختي المشاهده، طابت معنا الكفتة ça y est، la viande hachée. دوك نجوزو نديرو له البركوكس بعد ما فورناه، toujours فورتو في هذيك l'appareil تاعي. هكذا نرفدو بالغرفيه هذه ولا ب le bol، هكذا نحطوه في المرق. هكذا درنا البركوكس اختي المشاهده. دوك نخليه تيغلي هكذا، حركية مليح هكذا، نحطيه، خلي بلعي عليه وخليه حتى يغلي، ومن بعد نولي لكم في طبق التقديم. ها هو الطبق التقليدي تاعنا لنهار اليوم، بركوكس النافسه، وحاضر واجد معانا. بعد ما زيناه عمرناه في الطبسي هذا في زلافه كبيره، درنا له اللحم اللي فتتناه تاع ال poulet، les boulettes تاع الكفتة كي تشوفي فيهم، التعميره اللي عمرناها اختي المشاهده قطعناها des rondelles هكا كيما ال pâté هكا، وشوية دخلنا في المرق. ودوك نزيدوا له رشه راس الحانوت هكا هكذا من الفوق، راس الحانوت باش يجي حار وشباب وفيه البنه تاع العطاطر. نتمنى هذه الوصفة اليوم تعجبكم اختي المشاهده، واذا عجبتكم ديري لي j'aime la vidéo نتاعي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.